واحنا عايشين على الأرض مش بنحس إنها بتتحرك، بالعكس احنا بنحس إن الكون حوالينا هو اللي بيتحرك. لو بصينا من فوق الكرة الأرضية هنلاقي اتجاه دورانها حوالين نفسها وحوالين الشمس عكس اتجاه عقارب الساعة. طيب هو احنا ليه طالما الكرة الأرضية بتلف حوالين نفسها، ليه لما الطيارة بتطير بتحتاج تتحرك؟ ليه مثلا مش بترتفع وتثبت ومع دوران الكرة الأرضية لما يجي المكان المستهدف تنزل وخلاص؟ أو الأبسط من كده، ليه انت لما بتنط نطة مثلا بتنزل في نفس المكان مش بتتنقل لمكان تاني؟ خصوصا ان سرعة دوران الأرض حوالين محورها بتقدر بحوالي 1037 ميل في الساعة، يعني 1670 كيلومتر في الساعة، يعني حوالي 460 متر في الثانية الواحدة. يعني انت لو نطيت نطة لمدة ثانية واحدة بس المفروض تنزل على بعد 460 متر، بس ده طبعا مش بيحصل، وده بسبب الغلاف الجوي اللي بيكون ماسكنا ومثبتنا على الأرض، لأن الغلاف الجوي مش معزول عن الأرض فبيكون مكتسب نفس سرعة دوران الأرض حوالين محورها. عشان كده لو انت نطيت أيا كانت مدة النطة فانت بتنزل في نفس المكان. دوران الأرض حوالين نفسها بينتج عنه الليل والنهار. الأرض بتتجه بالدوران ناحية الشمس فيحصل الشروق، وبعد كده يجي وقت الظهيرة واللي بتكون فيه الشمس أقرب ما يكون للمكان ده، وبعد كده بتتجه الأرض بالدوران بعيدا عن الشمس فيحصل الغروب. كمان الأرض بتدور حوالين الشمس، والدورة الكاملة حوالين الشمس بتستغرق 365 يوم وربع، يعني الأرض بتلف حوالين نفسها 365 لفة وربع في نفس الزمن اللي بتستغرقه عشان تلف حوالين الشمس دورة كاملة واحدة. بس اللي هركز عليه دلوقتي هو دوران الأرض حوالين نفسها واللي بينتج عنه تعاقب الليل والنهار. أكيد تسمع عن حاجة اسمها خطوط طول ودوائر عرض. انت دلوقتي حالا موجود على خط طول ودائرة عرض. كل منطقة على الكرة الأرضية نقدر نحدد هي واقعة على أي خط طول وأي دائرة عرض. طبعا أكيد عارفين باختصار كده إن خطوط الطول بتترسم بالطول وبتاخد أرقام نسبة لخط جرينتش اللي بيقسم الكرة الأرضية لنص شرقي ونص غربي، ودوائر العرض بتترسم بالعرض وبتاخد أرقام نسبة لخط الاستواء اللي بيقسم الكرة لنص شمالي ونص جنوبي. الشمس مش بتتعامد على كل منطقة في الكرة الأرضية كل يوم لأن ده طبعا مستحيل، ولكنها بتتعامد على منطقة ما على كل خط طول على مدار اليوم. والمنطقة اللي ممكن يحصل فيها التعامد دي محددة بين دائرتين من دوائر العرض، مدار السرطان شمال خط الاستواء ومدار الجدي جنوب خط الاستواء. يعني الشمس ما ينفعش تتعامد بشكل مباشر اطلاقا غير على المنطقة دي، ولما بتتعامد على خط طول معين بيكون الوقت ده هو وقت الظهيرة لكل المدن اللي واقعة على نفس خط الطول ده. وقت الظهيرة اللي قلنا عليه هو الوقت اللي بتكون فيه الشمس أقرب ما يكون للمنطقة دي. فلو أخدنا خط جرينتش كمثال، يعني لما الشمس بتتعامد عليه فده بيكون وقت الظهيرة لكل المدن اللي واقعة على خط جرينتش، لكنها طبعا مش متعامدة على كل المدن، هي بتكون متعامدة بشكل مباشر على نقطة معينة على خط الطول، بنسمي النقطة دي سب سولار بوينت أو نقطة تحت الشمس مباشرة. وباقي المدن اللي على نفس خط الطول بتكون الشمس مش عمودية ولكنها أقرب ما يكون منهم على مدار اليوم. لو انت واقف في السب سولار بوينت واللي هي نقطة تعامد الشمس على الكرة الأرضية مش هيتكون لك ظل لأن ظلك هيكون تحتك بالظبط. أما لو انت واقف على أي نقطة تانية على نفس خط الطول اللي فيه النقطة دي هيتكون لك ظل متجه للشمال لو انت فوق النقطة دي لأن الشمس هتكون وقتها جايالك من الجنوب، وهيتكون لك ظل متجه للجنوب لو انت تحت النقطة دي لأن الشمس وقتها هتكون جايالك من الشمال. ملحوظة مهمة، في منطقة السب سولار بوينت قلنا الأشياء العمودية مش بيتكون لها ظل، فبتظهر الأشياء دي لو انت واخد لها صورة كأنها فوتوشوب، كأنك حاطط الأشياء دي جوه الصورة، لأن الصورة بتبقى واضح جدا إنها في عز الشمس ولكن مفيش ظل فعينك بتحس إنها مش طبيعية. لو أخدنا مثال على فكرة التعامد دي، مثلا مدينة القاهرة، هتلاقي مدينة القاهرة بتقع على خط طول 31.2، فده معناه إن الشمس لما بتتعامد على خط الطول ده فهي ممكن تكون متعامدة على مدينة تانية غير القاهرة، بس لازم تكون المدينة التانية دي على نفس خط الطول بتاع القاهرة. وطبعا وقت التعامد قلنا هو وقت الظهيرة لكل المدن اللي على خط الطول ده. طيب وقت الظهر في القاهرة يوم 22 ديسمبر كان الساعة 11:54،
يعني في الوقت ده كانت الشمس عمودية على خط الطول 31.2، لكن لما دخلت عشان أشيك على السب سولار بوينت، نقطة تعامد الشمس على الكرة الأرضية، اتكونت بالضبط فين في التوقيت ده؟ لقيتها اتكونت على مدينة جياني بجنوب أفريقيا، والموجودة على نفس خط الطول لمدينة القاهرة. يعني باختصار يوم 22 ديسمبر الساعة 11:54 كانت الشمس متعامدة على خط الطول 31.2، وكان ده وقت الظهيرة لكل المدن اللي وقع على خط الطول ده، من ضمنهم مدينة القاهرة، لكنها كانت متعامدة بشكل مباشر على مدينة جياني بجنوب أفريقيا. هتلاحظ معايا كمان في الصورة إن الشمس تحت خط الاستواء، عشان كده في التوقيت ده نص الكرة الشمالي عندهم موسم البرد، ونص الكرة الجنوبي عندهم موسم الحر. طيب حلو جدا، كده فهمنا بشكل مختصر موضوع خطوط الطول وتعامد الشمس عليها، ومن هنا نقدر نستوعب إن المفروض كل خط طول يبقى له توقيت مختلف عن التاني، بحيث توقيت خطوط الطول اللي في الشرق يكون سابق توقيت خطوط الطول اللي في الغرب. ولكن ده طبعا مش بيحصل. يعني مثلا مصر بتقع على كذا خط طول، ومع ذلك الساعة في مصر كلها واحدة، بمعنى ان الساعة 12 في القاهرة بتكون 12 برضه في اسكندرية. وعشان كده اللي بيختلف هو مواعيد الشروق والظهيرة والغروب، وكمان مواقيت الصلاة. وعشان تفهم النقطة دي ركز كده معايا، تخيل لو كل خط طول ليه توقيت مختلف عن التاني، وطبعا عشان الشمس بتتجه من الشرق للغرب، فخطوط الطول اللي في الشرق هتكون سابقة في التوقيت خطوط الطول اللي في الغرب. فمثلا لو قلنا وقت الظهر في مدينة القاهرة الساعة 12، يبقى وقت الظهر في مدينة الإسكندرية هيكون الساعة 12 برضو. ازاي؟ لأن الساعة 12 في مدينة القاهرة هتيجي قبل الساعة 12 في مدينة الإسكندرية، لأن وقت تعامد الشمس على مدينة القاهرة هيحصل قبل وقت تعامد الشمس على مدينة الإسكندرية. ولكن ده طبعا قلنا مش بيحصل، وعشان كده مواقيت الصلاة بتختلف من مدينة للتانية. كل ده احنا كنا بنتكلم عن تعامد الشمس على كل خط طول في الكرة الأرضية على مدار ال 24 ساعة أو على مدار اليوم. لو كبرنا المدة شوية من يوم لسنة، هنلاقي إن بعض الأماكن على الكرة الأرضية بتتعامد عليها الشمس وتكون السب سولار بوينت مرتين في السنة الواحدة، وده اللي بيفسر ظاهرتين مهمين جدا هنتكلم عنهم المرة اللي جاية.